بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أنا عدنا وحنا جزائريين معروفين كي ندخلوا لبيوت الناس، كي نجو ضياف ما نجوش يدينا فارغين. اليوم راح نعطيكم la recette تاع الشربه باش ما ندخلوش لبيوتكم فارغين. وبارك الله فيكم وجزاكم الله خير اللي دخلتونا لبيوتكم ودخلتونا يعني لكل مكان، وربي يحفظكم وجزاكم الله خير. اروح نوريكم la recette تاع اليوم تاع الشربه، نبداو لكم جيناكم بها هكذا. اليوم رانا ضياف عندكم وجبنا لكم la recette. Bon، الحاجة الاولى عندنا اللحم هاوليك مغسول تاعنا. اروح تشوف وليدي منها، هاي شوف، ديرها لكم غير بالعقل هذه. ها بسم الله. الحاجة الثانية نزيدوا لهذه، voilà. دركا يا نزيدوا لهم البصله، ها نزيدوا لها البصله. زيد اعطيني شو البصله هذيك وليدي اللي راهي هذا. نزيدوا لهم البصله، معليش راح نحمسوهم احنا le même temps. فيهم الزيت ودرنا فيها الزبدة ودرنا فيها كما يقول لك الزيت والزبده والحشي. شوف، ونزيدوا لهم النعناع، ها النعناع شوف ما شاء الله، الله يبارك. ها هاني ناكلوا فيه. نزيد لكم معدنوس، ها منقي وكلش. ها شوف بسم الله، الكرافس منقيه ما شاء الله. ها حشي شوربة مغسول ما شاء الله منقي. ها شوف راح نديرو فيها فلفل كحل، ملح، حمار، النعناع وراس الحانوت الاصفر. فيما يخص، اروح تشوف وليدي، فيما يخص الدجاج، اليوم حنا درنا نص تاع اللحم ونص تاع الدجاج. كاين بزاف تاكل des fois تاكل الشربه وتصيب فيها الخيوط، وكاين الناس ما يحبوش، يقول لك هذا ديرو retour ولا معاوده ولا كي دير دجاجه complet. انا درنا هذا parce que الدجاج معروف بلي راح يطيب قبل اللحم. الدجاج نديروه وحده، هاوليك وين راح نحمسوه وحده، نزيدوا له شوية بصل. هلا واه دوك هاي تحمست الشريبه تاعنا، راهي تحمست. عندنا زوج، هذا القازان 50 وهذا 200. شوف راح نديرو directement، بسم الله، واحد زوج ثلاثة أربعة. هذا باش ما تقوليش خاوتنا. راح نزيدو له ثلاثة طوماطيش تاع ال boîte، ثلاثة des fois. شوف des fois نديرو ثلاثة، des fois زوج، mais داك تكون كيلو ورطة، 2 كيلو ورطة، على حسب النوعية تاع الطماطم اللي راح نديروها، وكل واحد كيفاش، كاين اللي يحب الطوماطيش زيادة، كاين اللي يحب ينقصها. نديروها directement، درك نزيدو لها، دوك نشلوها ونعاودو.